أنا مش باش نجاوب، أنا مش نجاوب. أما راهو كلمة واحدة، راني أنا ما نجاوبش وما نتكلمش وما نحكيش، خاطر هكا caractère ي، ما نجاوبش. اما راهو رد بالك تجبد لي عائلتي، راهو رد بالك تجبد لي عائلتي. راهو واحد فيكم يجبد لي اسم من عائلتي ولا اسم عبد انا نحبه، راهو والله انت هنا تجبد وائل، تجبد خواتي، خاطر انا ما تلقى عليا حتى شيء، ما تنجمش تشد عليا حتى شيء، فلازمك تدور لي هكا، تبدا تعمل هكا، خرجت طفل غلط وخرج. رد بالك تجبد لي عائلتي، OK؟ ومانيش باش نجاوب على حتى حاجة يا جماعه، خاطر بالرسمي كله كذب وتفلفيش وكل شيء، مواضيع كذب ولينا ندخل في قلي وقتلك وكل شيء. وبالنسبة للكرهبه اللي عطوها لك البيام، اللي عطوها لك، نقول هيك، نقول لك تاع شكون عطاني كرهبه بيام، ممكن واحدة معاها انت ذاك شنو. اي باي، خلينا نلعبوا guys، سايب علينا، والله سايب علينا.